مساء الخير، شلونكم؟ طبعا صار ساعة على نفس هاي الصفنة. رجعت للبيت، غسلت، حتى ما بي حيل ابدل ملابسي، قاعدة بس هيجي صافنة دا افكر. شايفين هذا الشعور؟ نوب قمت اشغل اغاني، ما اعرف ليش. شعور كلش غريب. انتم مثلي؟ يجيكم هيجي احساس غريب، يبقى الواحد صافن صافن، ما اعرف وين يروح بيا عالم. صح، قبل شوي هماتين كنت اتفرج على رسائل مالتكم، فشفت وايد دازيلي صفحات بالفيسبوك، واني اصلا مليت اعيد بنفس هاي السالفة، انه اني ما عندي صفحة على الفيسبوك. فهذول يكتبون تعليقات، اللي يسوون صفحات، اللي يحجون باسمي، هذول مو اني، فاتمنى انه ما تتابعوهم واصلا ما تشوفوهم اصلا. يعني اني ناوية بعد فترة راح اخلي هاي.